السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله جايبة لكم فكرة جديدة لعمل مربع شيك جدا وجميل وسهل وبسيط في نفس الوقت، وكمان هنستخدمه أكتر من استخدام. نقدر نستخدمه في إيه؟ نقدر نعمل منه شال مستطيل، تقدري تعملي منه شال مثلث، بلوزة من المربعات، تقدري تعملي مفرش سرير، بطانية بيبي، كوفية، تقدري تعملي منه حاجات كتير جدا، وكمان باستخدام مجموعة أو عدة ألوان. هنستخدم مع بعض مجموعة كبيرة من الألوان، خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. هنبتدي نشتغل باللون الأصفر. هسيب مسافة من الخيط بالشكل ده، وهلف الخيط حلقة على الهواء، وهدخل بالإبرة داخل الحلقة، ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقى في عقدة البداية. في البداية عشان ارتفع سلسلة بيكون عندي على الإبرة حلقة، بلف الخيط وبخرج منها بسم الله كده. 1 2 3 4 5 6. هنسيب اول 5 سلاسل اللي هي طبعا الاخيره بالنسبه لنا، بس اول 5 بالنسبه لي دلوقتي هيقابلوني من العدد، واروح لاول واحده وادخل فيها والف الخيط واخرج منها، ومن الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. هنبتدي نكون 16 مع 16 غرزه عمود بلفه. بعد كل 2 منهم باخد سلسلتين. طيب عشان اعمل اول 2 منهم برتفع الاول ارتفاع غرزه العمود بلفه، وهو 3 سلاسل كده. 1 2 3، وهعتبره اول عمود بلفه موجود عندي، يعني مش هعتبرها سلاسل، لا هعتبرها اول عمود موجود عندنا. طيب هنروح نعمل تاني عمود، نشوف بقى بشكل طبيعي العمود بلفه بنعمله ازاي. بيكون عندي على الابره حلقه، بلف لفه واحده لان هي طبعا جايه من اسمه عمود بلفه واحده، بقى معانا حلقتين. هدخل من تحت الدائره بالشكل ده، الف الخيط واسحبه بالابره بتاعتي واخرج تاني، اشد الخيط لفوق بس كده توصل لنص طول الغرزه. بقى معايا 3 حلقات على الابره. هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقى معايا حلقتين، هلف الخيط واخرج من حلقتين. انا كده عملت اول 2 عمود بلفه من ال16. اتفقنا مع بعض بعد كل 2 عمود بلفه باخد 2 سلسله. 1 2، وارجع اكمل 2 عمود بلفه، بلف الخيط على الابره، بدخل فراغي، الف الخيط واسحب، الف الخيط واسحب من لان معايا كده 3، الف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، الف الخيط واخرج منهم كده. 1 2 سلسلتين، 1 2 تاني، 1 2 سلسلتين، 1 2، وبكمل بقى لغايه ما بوصل 16 غرزه عمود بلفه. وبعد كل 2 عمود بلفه سلسلتين هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهايه السطر بتاعي بعد ما خلصت 16 عمود بلفه، وبعد كل 2 عمود منهم باخد سلسلتين. انا خدت كده اخر سلسلتين، هروح لتالت سلسله ارتفاع بدخل فيها بالشكل ده، وبلف الخيط واخرج منها، ومن الحلقه اللي عندي على الابره بغرزه منزلقه. طيب احنا كده خلاص خلصنا السطر الاول. السطر التاني بيكون باللون البينك. هناخد اللون البامبي دلوقتي. هبتدي منين؟ هبتدي من عند السلسلتين. طيب همشي بمنزلقه للعمود اللي جاي، وهبتدي اغير اللون بتاعي. بلف حلقه على الهواء وبقفلها عقدة بدايه. هسحب اللون الجديد من الحلقه الموجوده عندي على الابره، وهروح فين يا بنات؟ هروح للسلسلتين، يعني همشي بمنزلقه كمان. 3 سلسلتين دول بمشي بمنزلقه بالشكل ده. طيب فوق السلسلتين دول بشتغل ايه؟ بشتغل سلسله ارتفاع غرزه الحشو، وهدخل في نفس الفراغ اشتغل غرزه حشو. طيب بشتغل غرزه الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الابره حلقه، ما بلفش بقى الخيط خالص، هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، بيكون معايا كده حلقتين، بلف الخيط واخرج منهم. 1 2، يعني عملت غرزه حشو 1 سنجل كروش. هاخد 3 سلسله، 1 2 3، وهروح اشتغل، هسيب العمودين وهروح اشتغل تحت السلسلتين من فوقيها كده غرزة حشو كمان. 1 2 3، واسيب العمودين واروح للسلسلتين اشتغل غرزة حشو. 1 2 3، نسيب العمودين ونروح نشتغل فوق السلسلتين غرزة حشو. 1 2 3، ونروح نشتغل غرزة حشو فوق السلسلتين زي ما احنا شايفين. وبكمل بقى السطر بتاعي بنفس الطريقة، 3 سلاسل حشو 3 سلاسل حشو، وهكذا. في النهاية خالص بعد اخر 3 سلاسل عملتهم بروح لاول غرزة حشو اشتغلتها، وبدخل تحت حرف الفي. الضلعين بيكونوا عندي على الابرة الامامي والخلفي، الفرونت لوب والباك لوب. الف الخيط واسحب من تحت، ومن تحت الحلقة الابرة بتاعتي بغرزة منزلق. طيب
فوق نفس الفراغ بتاع غرزة الحشو هنشتغل غرزة حشو. عاوزة اقول لكم بقى معلومة عن غرزة الحشو. لو انتي حابة تشتغليها غرزة حشو زي ما احنا بنشتغلها كده، بترتفعي سلسلة وبتشتغلي في الفراغ الاول هو اللي انتي واقفة عنده غرزة حشو طبيعية. لو مش عاوزة تشتغلي غرزة الحشو، بدل ما هترتفع سلسلة واحدة هترتفع سلسلتين، والسلسلة التانية بتكون بمقام غرزة الحشو، فما بتشتغليش غرزة حشو في نفس الفراغ تاني. يعني هي كده حاجة من فنيات الكروشيه لازم نعرفها. طيب احنا اتفقنا مع بعض لو ارتفعت سلسلتين هعتبر اول واحدة غرزة حشو واروح اشتغل هنا في الفراغ بتاعي على طول. لكن لو ارتفعت سلسلة واحدة هدخل في نفس الفراغ واشتغل غرزة حشو. يبقى ايه يا بنات؟ لو ارتفعت سلسلتين مش هشتغل في الفراغ الاول تاني، خلاص السلسلتين هيكونوا بمثابة غرزة الحشو. اما لو ارتفعت سلسلة واشتغلت في الفراغ الاول يبقى انا كده خلاص اشتغلت غرزة حشو بشكل طبيعي، لان السلسلة التانية زي ما احنا قلنا بتكون هي باعتبارها بتقوم بمقام دور غرزة الحشو. طيب فوق السلاسل بقى التلاتة بنشتغل 6 غرزة عمود بلفة، ما باخدش اي مسافات ولا سلاسل ما بين غرزة الحشو والاعمدة، بلف الخيط مباشرة وادخل تحت ال3 سلاسل واشتغل 6 عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6. خلصوا ال6 غرزة عمود. هيقابلني غرزة الحشو دي اهي، بطلع فوقيها فوق الحرفين طبعا الفي بتاعي الفرونت لوب والباك لوب، وبعمل غرزة حشو. ارجع تاني فوق ال3 سلاسل اعمل 6 غرزة عمود. 1 2 3 4 5 6. من فوق غرزة الحشو بعمل فوقيها كمان غرزة حشو، ده الفراغ بتاعها اهو. وهكذا فوق كل 3 سلسلة بعمل 6 غرزة عمود بلفة. فوق غرزة الحشو بيكون فوقيها غرزة حشو زيها. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم. رجعت لكم تاني وكده في اخر فراغ عندي اشتغلت 5 غرزة عمود، وهنشتغل اخر عمود مع بعض علشان ابتدي اغير اللون. احنا اتعلمنا في السطر اللي فات ازاي نغير اللون بغرزة منزلقة، يعني اسحبه على طول من الحلقة الموجودة عندي على الابرة. طيب المرة دي هنسحبه من اخر حلقتين من غرزة العمود بلفة، ودي طبعا طريقة تغيير لون الخيط في غرزة العمود بلفة في اي شغل. يعني احنا لو بنغير الخيط في غرزة العمود بلفة في اخر الشغل او في منتصف الشغل بنغيره بالطريقة دي. ازاي بنغيره بقى؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين، هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معايا على الابرة 3 حلقات، هلف الخيط بنفس اللون واخرج من حلقتين، وهسيب بقى اللون ده وابتدي اجيب اللون الجديد واقفل عقدة بداية، واسحب الحلقة دي من الحلقتين اللي اتبقوا عندي في العمود بلفة. انا كده ختمت العمود بتاعي، وفي نفس الوقت عملت ايه؟ اضفت خلاص اللون الجديد. هجيب طرف الخيط البينك وطرف الخيط الاحمر معايا فين؟ انا هروح اقفل فين دلوقتي؟ فوق غرزة الحشو اللي احنا كنا شغالينها في بداية السطر. الشكل ده هدخل تحت حرف الفي ليها الضلعين الامامي والخلفي، واخلي معايا كمان طرفين الخيط الاحمر الجديد واللون البينك طبعا اللي احنا خلاص مش محتاجين. الف الخيط واسحب من تحتها ومن تحت الحلقة الموجودة عندي على الابرة. الشكل ده بقى انا اضفت اللون الجديد بشكل بسيط جدا وسهل، وختمت كمان الغرزة الاخيرة. طيب احنا خلاص بقى مش محتاجين الخيوط دي كلها. هبتدي دلوقتي ارتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو واشتغل في نفس الفراغ غرزة حشو، بس مش في نفس الفراغ اللي فوق. هسيب بقى الفراغ اللي فوق وهنزل غرزة حشو ساقطة في الحشو اللي كانت تحت اول حشو كنا عاملينه. يبقى انا كده ما بلفش القطعة على الابرة، معايا الحلقة هنزل مباشرة بالشكل ده، ادخل في غرزة الحشو اللي تحت وهسحب الخيط بقى من تحت كده، وهشتغل غرزة الحشو بتاعتي. يبقى غرزة حشو ساقطة على اول غرزة حشو كانت عندي من تحت. بسيب السطر اللي انا غرزة الحشو في السطر اللي انا واقفة فيه وانزل في اللي تحتها مباشرة. هرجع ارتفع كام سلسلة بقى المرة دي؟ 1 2 3 4 5 6. هسيب ال6 عمود بلفة ونروح بقى لغرزة الحشو. بسيب اللي فوق، يعني بصوا يا بنات اهو عندي الفراغ بتاع فوق اهو والفراغ بتاع تحت اهو، هدخل تحت حرف الفي لغرزة الحشو اللي تحت بالشكل ده. انا محتاجة الخط الاحمر ده يكون داخل معايا داخل ايه يعني داخل خصلات الوردة بتاعتي. وبصوا احنا عشان ما بنشتغلش فوق الاعمدة
هتبصوا تلاقوا الوردة بتاعتنا كأنها 3D وبارزة وجميلة جدا. 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. هسيب الأعمدة الستة وهسيب كمان غرزة الحشو اللي فوق، بس أنا في نفس الفراغ بنزل تحتها في المكان اللي فيه غرزة الحشو اللي تحت، بدخل اهو في الفراغ بتاعها تحت حرف الفي الغرزة اللي تحت، يعني بشتغل في الفراغ كأني اشتغلت فيه مرتين. اشتغلت فيه مرة غرزة الحشو اللي فوق، واشتغلت فيه مرة باللون الأحمر دلوقتي زي ما احنا شايفين بالشكل ده. ودي بتسمح لي لما بنزل اشتغل تحت كده ان هي تبرز لي ورقات الوردة بتاعتنا زي ما احنا شايفين. 1 2 3 4 5 6. خلاص بقى عرفنا هنروح فين فوق غرزة الحشو اللي تحت، وانزل اعمل غرزة حشو ساقط بالشكل ده. وبكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة. بحاول طبعا ان انا ابرز الورقات بتاعة الوردة بتاعتي بالطريقة دي. هكمل السطر وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي بعد ما خلصت السطر زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. بروح لأول غرزة اشتغلتها فوق غرزة الحشو الأولى وبعمل ايه غرزة منزلقة في نفس الفراغ اللي انا واقفة فيه. برتفع سلسلة واحدة بس وبشتغل غرزة حشو، بس المرة دي بقى في نفس الفراغ اللي تحت مني على طول غرزة حشو بشكل طبيعي. هنا هيقابلني بقى الست سلاسل دول بشتغل فوقيهم كام عمود بلفة. هي بنكرر نفس الخطوة دي على فكرة، بس بزيادة في عدد الغرز الأعمدة، لأن طبعا حجم الوردة زي ما احنا شايفين زاد معانا. وممكن تستغلوا الوردة لغاية السطر اللي جاي بس وتعتبروها، وممكن كمان تاخدوا السطر اللي بعديه لأنه هيشكل لنا أوراق الوردة، أوراق الشجر للوردة. يعني ممكن بدل ما نكمل المربع لو حابين تستخدموها كوردة بس بأوراق الشجر الخاصة بيها هتستخدموها كوردة، لأن هي جميلة جدا ومميزة وسهلة وبسيطة في نفس الوقت. مش حابين تستخدموا السطر اللي جاي هتبقى وردة بس بدون اوراق الشجر وتعملوا لها اوراق شجر منفصلة. من نفس المكان اللي انا واقفة فيه مش هرتفع اي سلاسل، هروح بقى للسلاسل دي الستة واشتغل فوقيها 10 غرزة عمود بلفة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طيب إذا زي ما قلت لكم هتستخدموها كوردة مستقلة بشكل إن هي وردة، الخطوة اللي جاية مش هتعمليها، يعني هتشتغلي في كل بقى إيه 6 سلسلة 10 غرزة عمود بلفة، وفوق كل غرزة حشو بنشغل غرزة حشو. يعني أنا هنشغل دلوقتي غرزة الحشو أهي بتاعتي عشان اخلص الورقة دي. لكن الورقة الجاية بقى المفروض ان انا لو بتستخدميها وردة بس يا بنات هتعملي في كل فراغ من الست سلاسل دول 10 غرزة عمود. اما لو هتزودي السطر اللي جاي باوراق الشجر هتعملي الطريقة اللي هنقولها دلوقتي مع بعض. هدخل فوق الست سلاسل واشتغل 5 غرزة عمود بلفة بس في الاول. 1 2 3 4 5. كده اشتغلنا نص العدد. طيب بعد نص العدد هعمل ايه؟ هعمل زاوية. زاوية اقدر اعمل فيها اللون الاخضر طبعا لورقة الشجر. الزاوية دي بتكون مكونة من ايه بعد ما اشتغلت العمود رقم 5؟ 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6. 3 منهم هيكونوا الاتجاه ده و3 هيكونوا الاتجاه ده. ارجع الف الخيط على الابرة وهدخل تاني فوق الست سلاسل اكمل ال10 غرزة عمود بلفة، يعني بكمل كمان 5. 1 2 3 4 5. غرزة الحشو فوقيها غرزة حشو زيها، وبكرر الفراغ اللي جاي بيكون فيه 10 غرزة عمود، بس المرة دي 10 بس بدون السلاسل. يعني فراغ هيكون فيه 10 عمود، وفراغ فيه هيكون 5 و6 سلسلة و5 عمود، يعني ال10 بس ما بينهم 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 7 8 9
10. فوق الحشو حشو، ارجع اكرر 5 عمود، 1 2 3 4 5 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. لف الخيط على الإبرة وادخلي كملي 5 عمود بلفة كمان بقية ال10. 1 2 3 4 5 6. كده خلصنا زي ما احنا شايفين ال10. بروح فوق غرزة الحشو بشغل غرزة حشو زيها بالظبط، يعني المكان الوحيد الثابت معايا هو غرزة الحشو. بصوا بقى احنا كده عملنا ايه، عملنا زاوية. هتكملي ورقة الشجر من الناحية دي هنا نشتغل عليه باللون الأخضر في السطر اللي جاي، وأوراق الوردة زي ما احنا شايفين. يبقى واحدة فيها زاوية وواحدة عادية، واحدة فيها زاوية وواحدة عادية، وهكذا طبعا لغاية ما بوصل للنهاية. هيكون معايا 4 أماكن هيكونوا ورقة وردة عادية بدون زاوية، و4 زوايا للمربع بتاعي نبتدي نشتغل عليه. هكمل وارجع. وقبل ما تروح أي حتة أنا اتلخبطت ونسيت واشتغلت ايه، عمود زيادة كده. 1 2 3 4 5 6. لا هنرجع 1 يا بنات، احنا بنشتغل 5 بس، لأن أنا عايزة 5 هنا و5 هنا يبقوا 10. 1 2 3 4 5 مظبوط. 1 2 3 4 5. وبروح لغرزة الحشو وبعمل غرزة حشو زيها وبكمل بنفس الطريقة. رجعت لكم تاني في النهاية كده بعد ما خلصت اخر زاوية عندي. هروح بعد اخر عمود بلف فوق غرزة الحشو واقفل بغرزة منزلق. هبتدي اغير اللون للون الاخضر اللي هو لون اوراق الشجر. ممكن تستخدمي اللون الاخضر الفاتح او الغامق. ترتيبة الالوان او تركيبة الالوان ترجع لكم طبعا وترجع لاذواقكم، وانا واثقة في حاجة زي كده اكيد طبعا. شفنا طريقتين من تغيير الالوان، ساعات بختار كده وساعات بختار كده. عشان احنا كان العمود الاخير جاي بعد منه هنقفل بمنزلقة في المكان ده، فما كنتش حابة ان هو يرجع بميل ويكون حرف الفي من فوق بلون مختلف. علشان كده غيرت ايه باستخدام غرزة المنزلقة زي ما احنا شايفين. طيب في نفس الفراغ برتفع سلسلة وفوق نفس الفراغ هو كمان اللي هو غرزة الحشو. المرة دي مش هعملها بقى غرزة حشو ساقط، هعملها فوق غرزة الحشو على طول اللي كنا مشتغلينها غرزة حشو عادية. طيب بعد كده هنروح فين بقى، هاخد 5 سلسلة. 1 2 3 4 5. هنعد الأعمدة بتاعت ال10. 1 2 3 4 5. ما بين العمود الخامس هنا والعمود الأول، يعني من ال10 دول 5 و5 في النص كده. ما بين ال5 دول و5 دول مش هنزل تحت حرف الفي، لأ هاجي ما بين العمودين نفسهم وادخل واعمل غرزة حشو. 1 2 3 4 5. وهروح فوق الحشو وهعمل غرزة حشو. طيب المرة دي هنعمل ايه بقى دلوقتي؟ انا مش هعمل فوق ال5 دول هعمل سلاسل، لا هروح مباشرة بدون اي مسافات هاخدها ولا سلاسل، الف الخيط على الابرة واسيب ال5 دول وهروح للسلاسل ال6 اشتغل فوقيهم 5 غرزة عمود سلسلتين، 5 غرزة عمود بلف. 1 الشكل ده اهو، 2 3 4 5. وهاخد سلسلتين 1 2 وتاني هشتغل 5 غرزة عمود بلفة فوق نفس الفراغ. 1 2 3 4 5. خلصنا ال5 دول والسلسلتين وال5 دول. هسيب ال5 دول عمود بردك من تحت واروح لغرزة الحشو اللي بعدهم اهي فوقيها وبعمل غرزة حشو زي ما احنا شايفين. اصبح كده معايا المكان دوت مكان الزاوية بتاعتي اللي فيه اللون الاخضر بتاع اوراق الشجر بتاعت الوردة بتاعتنا. طيب تاني فوق المكان اللي فيه 10 على بعضهم بعمل 1 2 3 4 5. وبعد بقى من تحت ايه فين مكان غرزة الحشو، مكان عمود الديل الحشو. هعد 1 2 3 4 5. في الفراغ اللي ما بين ال5 دول وال5 دول بنزل وبعمل غرزة حشو وارجع اخد بعديهم كمان 5 سلسلة. 1 2 3 4
5 بسيب ال5 وبروح فوق الحشو بشغل عفوا غرزة حشو زيها، وارجع تاني بقى بكرر بقى اللي عملته هنا. هسيب ال5 دول واروح فوق السلاسل ال6 اشغل 5 عمود سلسلتين 5 عمود بلفة، وبكرر بنفس الطريقة اللي احنا شايفينها. هكمل وارجع. رجعت لكم تاني في نهاية السطر بتاعي، قفلت بمنزلق فوق اول غرزة حشو. في المرحلة دي هنبتدي نغير اللون بقى لاخر لون هنستخدمه مع بعض. غرزة منزلقة بسحب بيها اللون الجديد بالشكل ده. طيب المكان اللي انا واقفة فيه هبتدي بقى داخل السلاسل اللي جاية دي اشتغل على السلاسل اللي تحت دي 3 غرزة عمود بلفة من نفس المكان اللي انا فيه. 1 2 3. طيب السلاسل الاولى دي اشتغلت عليها 3 غرزة عمود بلفة، وعدد الاعمدة لو حابة تزودي عن كده في المكان ده مفيش مشكلة، بس هتشتغلي زيهم بالظبط ايه فوق. غرزة الحشو بشتغل فوقيها غرزة عمود بلفة، يبقى كده ده رقم 4 بالنسبة لي في المجموعة اللي هنا. هرجع فوق السلاسل اللي بعدها اشتغل كمان 3 عمود. 1 2 3. يبقى احنا كده اشتغلنا كام؟ اشتغلنا دخلنا باللون الجديد فوق الحشو، واشتغلت فوق السلاسل 3 عمود فوق الحشو عمود، فوق السلاسل اللي بعدها 3 عمود بلفة. هروح بعد كده اعمل ايه؟ شايفين الحشو دي؟ هروح اعمل عندها غرزة منزلقة، اثبت الشغل بتاعي كده. بعد كده هرتفع 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7، وهروح فوق السلسلتين واشغل غرزة حشو. بعدها سلسلتين 1 2 تاني في نفس الفراغ غرزة حشو. بكده بكون عملت ايه يا بنات؟ عملت زاوية. هرجع بعد كده 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7، واروح فوق الحشو واشغل منزلقة من عند المنزلقة اللي احنا عملناها دي. وممكن على فكرة نشغلها بغرزة حشو برضه مفيش مشكلة، يعني بدل المنزلقة نعمل حشو كده بالشكل ده. يعني منزلقة هنا عملنا منزلقة، هنا عملنا حشو، ايا كانت يا اما دي او دي. بس احنا طبعا عشان مشيناها من البداية منزلقة، بس انا بقول لكم بدائل عشان تقدروا ايه لو حابين تغيروا مفيش مشكلة. ارجع الف الخيط على الابرة وفوق السلاسل اشتغل 3 عمود. 1 2 3، وفوق الحشو هشتغل عمود، يبقى كده 4. فوق السلاسل 3 يبقى 5 6 7. فوق الحشو اللي بعدها منزلقة، ارجع اعمل 7 سلسلة 1 2 3 4 5 6 7. فوق السلسلتين هعمل حشو سلسلتين 1 2، وتاني في نفس الفراغ حشو. بكمل بقى السطر بتاعي كله بنفس الطريقة، وبعد كده هرجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني، وفي نهاية الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين شكل المربع خلاص بدأ يبان جدا. بروح للمكان طبعا اللي ابتديت فيه فوق غرزة الحشو عندي هنا، واقفل بغرزة منزلقة، او اول غرزة طبعا هي عندنا بغرزة عمود بلفة اهي بالشكل ده. طيب في المرحلة اللي جاية هنبتدي بقى نشتغل أعمدة على كل الغرز اللي تقابلني. أنا كده فوق أول غرزة هرتفع 1 2 3، وكأني اشتغلت عمود فوق العمود، وفي كل عمود بيقابلني بدخل وبشتغل عمود بلفة كده 2. احنا كده فوق ال7 على فكرة يا بنت. 1 2 3 4 5 6 7. كده اشتغلت فوق ال7 7. هيقابلني بقى السلاسل دي اهي، وممكن على فكرة مكان المنزلقة نشتغل فيه كمان عمود، وال7 سلسلة يكون فوقيهم 7 عمود. بس عامة فوق المنزلقة ده استثناء مني، لكن انا حبيت بس اعمله علشان الشغل بتاعي كله يكون متواصل زي ما احنا شايفين. علشان كده قلت لكم لو حابين بدل ما تعملوا منزلقة تعملوا حشو مفيش مشكلة خالص. كده 1 2 3 4 5 6 7. انا كده مشيت المسافة دي كلها زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
طيب فوق الزاوية اللي هي في السلسلتين هشتغل ايه؟ فوق السلسلتين هشتغل 2 عمود، سلسلتين 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 وارجع تاني في نفس الفراغ هو 1 2. زي ما احنا شايفين كده كوننا الزاوية بتاعتنا اهي بالشكل ده، والاعمدة خلاص بص بقت خط واحد بشكل ايه؟ مربع مستقيم. ارجع اشتغل على السبع سلسلة، بسيب الحشو واشتغل على السبع سلسلة 7 عمود، 1 2 3 4 5 6 7. فوق غرزة المنزلقة بنشتغل واحدة لو عاوزين اهي غرزة عمود، مفيش مشكلة خالص فيها. ارجع فوق السبع عمود بشتغل 7 عمود زيهم، ده اول عمود منهم اهو، 1 2 3 4 5 6 7. ارجع فوق الفراغ ده اهو اللي عند المنزلقة بعمل عمود، وارجع 7 عمود على السبع سلسلة، 1 2 3 4 5 6 7. وصلنا للزاوية اهي فوق السلسلتين دول اللي عند الزاوية بشتغل فوقيها 2 عمود 2 سلسلة 2 عمود بلفة، 1 2 1 2 تاني في نفس الفراغ 1 2. وبكرر بنفس الطريقة فوق السلاسل السبعة بشتغل 7 ولغاية طبعا نهاية السطر، هو ده اللي بكرره، ان فوق الأعمدة بشتغل أعمدة زيها زي ما احنا شايفين اهو. دي الزاوية اهي، بنظبط بقى ايه ارتفاعي للغرز كلها بالشكل ده زي ما احنا شايفين. بكمل بقى السطر بتاعي لغاية ما بوصل للمكان اللي احنا طبعا ابتدينا منه في ثالث سلسلة ارتفاع، بقفل بغرزة منزلقة. هكمل السطر بتاعي وارجع لكم تشوفوا المربع بتاعنا في النهاية شكله ايه مع بعض. في النهاية بقفل بمنزلقة في ثالث سلسلة ارتفاع 1 2 3، وبسحب الخيط من على الابرة وبسيب 10 سنتي، وبقص كل الخيوط اللي من ورا بسيب منها 10 سنتي وبنضفها تحت الغرز بتاعتي. زي ما احنا شايفين بيكون شكل المربع بتاعي بالشكل ده، والورقات البينك زي ما احنا شايفين 3D بارزة مميزة قد ايه، جميل وبسيط وسهل والوانه مبهجه جدا وحلوه. اتمنى يا رب ان يكون ذوقي بيعجبكم، واتمنى كمان ان هو يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. التشبيك زي ما اتفقنا مع بعض احنا شرحنا اكتر من طريقه لغرزه الحشو. هي عامه طريقه التشبيك بغرزه الحشو العاديه جدا اللي بنشغلها من فوق الوش على الوحدتين. اتمنى طبعا ان الفيديو بتاعي النهارده يكون سهل وبسيط وينول اعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.